جلفة هي. سكات سكات. راها ولاية مليونيه، راها مش ولاية عادية، راها هي الرابعة على مستوى الوطن. راه كاينه العاصمة، كاين وهران، كاين سطيف، كاينه جلفه هي الرابعة. الجلفه راه فيها رجال كما الحاج محمد الضيف هذا اللي كان يقراه دكتور، وانا مشيت معاه في الجزائر، عنده علاقات الله يبارك ما شاء الله، عنده في الرئاسة، عنده في الداخلية، عنده في عده قطاعات. بصح احنا قاشينا القلب ما يعرفوش كما رانا دوك، احنا جينا مازال ما كان ما يعرفناش. بصح احنا كما قلت احنا عندنا برنامج، احنا مانا جايين من الشارع قال ارواح وترشح. احنا راه عندنا الحاجة الاولى، راه عندنا الحمد لله بعض العلاقات في الجزائر كما قال سيدنا الحاج، عندنا بعض الوزراء نعرفوهم، هذه واحدة. ثانيا احنا راح نديروا مجلس من اعيان مسعد عود مخلط من العروش، وكاين من بني عمنا اللي عندهم دراهم، قال لك في حاجة العرش وفي حاجة الجلفه، كان اللي يتطوع قال لك انا نخلص الدار في الجزائر، اكري فيلا في الجزائر مليار 500 600 نخلصها على خاطر الجلفه. وكاين اللي قال لك انا نمولك، انا في خاطر المشايخ اذا درت مجلس الضيفه كل شيء عليا انا. حنا دوك شنو رايحين نديرو؟ حنا رايحين نديرو ان شاء الله باذن الله مجلس من اعيان مسدد فيه واحد 500 ولا 600 واحد، عود مخلط ما اما مشايخ. وقضية الجزائر علاقات ما هي لا سنة، راها درك بن عمي بن عمك، كما الجزائر العاصمة الفوق المسؤولين كل واحد يكون بولايته، كل واحد يحاول في ابن عمه. وحنا جلفه ولاية مليونيه حتى حنا هباء المنصورة، لا ما عندنا لا والي، ما عندنا لا مدير مركزي في الوزارة، ما عندنا عميل عام تاع وزارة، ما تبعين احنا ما عندنا والو. احنا دركا تايباصي واحد ما كانش حتى اللي يفك حتى حاجة. بصح احنا الرجال راه مهمشه عندنا احنا كما الحاج مصطفى الدرع اللي كان واصل، بصح ابن عمو طيبوه normalement يشدوا في الحاجة المصطفى ويلقاو النواب والضيف راه في الشعب ثاني مش في المنتخبين، هما normalement المشايخ هذو راهم يتحملوا المسؤولية. normalement كان عندهم نواب يلقاو لهم في الدار بالمطرق، قال راكم خالطين خليوه. ثانيا راه كاينه كما قال سي بالحاج، راه كاينه صناديق الناس راه مش عارفه، راه كاين صندوق الهضاب العليا، كاين صندوق الجنوب، في وزارة المالية راه عصابات، كل واحد يكب من جهته وبلاده. كون ما يعودوش ناس في المستوى عندهم علاقات في الجزائر وعندهم معارف ويجروا في ما صد الجماعة ال commission اللي شاده، كاين بعض العمليات ما تسجلش. هاي احنا مشهد واحد الوقت يعطونا بالتوربينات، يعطونا ب 200 logements، ب 300 logements، ولاية بلديه فيها 140,000 نسمه، يعطونا ب1000. الجلفه كاملة يعطوها 40,000، كاين بعض الولايات ما فيهاش 200,000 ساكن يدوا بال 50,000 بال 100,000 logement. علاه؟ عندهم في وزارة السكن عندهم رجال عندهم وزارة بني عم اللي يضربوا على الولايات تاعهم. وحنا هذا كما قال لك بالحال، حنا المشكل درك راه في التمثيل، لازم نخيروا ناس، انا ما قلتلكمش اللي يعجبكم وتعرفوه يوصل ل 100، واللي يعود ولا الناس ولا يصلحوا لها زوج من الناس، يصلح لها واحد كريم وعنده علاقات، اللي ماهوش كريم وما عندوش معارف راه عيب وباهيه. احنا في الترشح نتاعنا كون ما استخرناش واستشرنا، انا جاوني بني عمي قلت لهم ما ترشحش الا نقرا شورة ربي هو الاول، كي نستخير ومن بعد كي استخرنا رحنا للجزائر استشرنا، عندنا بعض المسؤولين نعرفهم قلنا لهم رانا مقبلين على الترشح، كان كنتو تعاونونا نتقدموا، ما كنتش تعاونونا كيعطوها لنا بلا انتخاب مشينا بها، قال نعاونكم، كي قال نعاونكم ان شاء الله قلنا حنايا نديروا اللي نتكلوا على ربي سبحانه وان شاء الله كل مفاتيح خير على بني عمنا وعلى بلادنا. وشاهي نلموا شمل العروش هذه اللي ملمومه، راه شاهي هذا المجلس اللي يحط الدور تاعو ما بالعروش اللي في الجوار اللي عندها مشاكل لازم نحن نحلوا مشاكلها. كاش ناس متقابضين حنا نرضوا بيناتهم ونجروا على بلادنا. وسي محمد الضيف كثر خير راني متفاهم انا وياه، والحاج مصطفى الدراح واحمد الحرز ليها كاين groupe، هاو سي احمد يكثر خير والحرز لي قبض وزيره البيئة يعرفها، قال لها رانا رايحين نرزقوا فيك تعطينا زوج مدراء ولائيين تاع بيئة يعودوا من الجلفه، قالت له ما كاش مشكلة سي احمد. الحاج مصطفى راه ديك اللي هضرت انا وياه قلت له يا الحاج مصطفى نديروا مجلس، وهذا المجلس نراعوا للعروش، كل عرش يجيبوا 10 15 10 15 ونجروا بعلاقاتنا. الحاج محمد يكثر خيره قال انا في الصور نخسر كي نبيع كاع عمري على جال بني عمي، نجروا نجيبوا له رئيس دايرة، نجيبوا له رئيس دايرة، نجيبوا له مدير غابات، نجيبوا له مدير غابات، لازم نديروا نخبة تاع رجال يعودوا من الجلفه. لا ما عندناش تمثيل ضرب، لا حتى لا الجلفه ضرب. اصحاب الشمال دايرين تاع معزات، كي تقولوا الجلفه يخزروا في الجلفه قلم، تقولوا الجلفه يخزروا فيها بعيز، ما ندير لك رجاله. علاه؟ لان احنا ما عندناش الرجالة اللي يهزوا البخس على بني عمهم. احنا دوكا ندوروا على رجال اللي تجيب الحرم لبني عمها وتجيب الشيله لبلادها. وندوروا على الرجال اللي يضرب الباب. انا كي نديماري من نروح للجزائر، قصر الحكومة ولا الداخليه، نبني قايطون. الوزير اللي نعرفه نبني قايطون، والله ماني رايح نقول له تعطي لي هذه، لاني راني خليت الارامل، الايتام، الفقراء، الزهاده، المضابيع. سبحان الله، انا نعانوا هنا. المواله هم راهم. انا هضرت مع وزير الفلاحه، قلت له لازم تفتحوا لنا الواشي في مسعد. انا مش موال من قطاره ولا من العظام خبز غناطر يروح يخبط لي للجزائر ويضرب نهارين ويقف في الواشي. نفتحوا. انا كان يكتب لي ربي نعود في الرئاسه، انا ندير parc وندير les hangars ونفتح unité تاع الواشي وندي مشايخنا وموالينا، نديه من وزير الفلاحة وناس، انا والحاج المصطفى والاعيان تاع الجلفه، ونجيبوا الكوطه تاع الجلفه. قال الجلفه يعطوها 20، نجيبوا 40,000 قطار، تعود 10,000. عين البل ومسعد وفاض مشاعرهم يتهز منها. راه عندنا امور احنا دوك.